بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وصول طائرة صينية سادسة من طراز واي 20A إلى مصر يثير القلق في إسرائيل. عكست تقارير إعلامية إسرائيلية حالة القلق التي تعيشها تل أبيب بسبب المناورات الجوية بين مصر والصين، خاصة بعد رصدها وصول الطائرة الصينية السادسة للنقل العسكري من طراز واي 20A. وتساءلت وسائل إعلام إسرائيلية عن ماذا يوجد على متن الطائرة العسكرية الصينية من هذا الطراز المتقدم، حيث يمكنها حمل أكثر من 60 طن من المعدات العسكرية الثقيلة. وقد نشر موقع ناتسيف نت الإسرائيلي منذ عدة أيام تقريرا تحت عنوان قطار جوي صيني انطلق لصالح مصر، وأضاف أنه لقد تذكرنا هذا التقرير حول الجسر الجوي الصيني إلى مصر مرة أخرى بعد أن تأكدت تل أبيب من وصول طائرة نقل جوي صينية سادسة إلى مصر خلال هذا الأسبوع، حيث هبطت في مطار أبو ظبي الدولي أمس الثلاثاء طائرة نقل عسكرية صينية ضخمة من طراز واي 20A تابعة للقوات الجوية لجيش التحرير الشعبي الصيني، تحمل رقم التسجيل 2214 في توقف يعتقد أنه جزء من رحلة أطول إلى مصر. وأوضح الموقع العبري أنه بحسب بيانات تتبع الرحلات الجوية واستخبارات المصادر المفتوحة، فإن الطائرة أقلعت من الصين واتخذت مسارا طويلا عبر آسيا الوسطى قبل أن تتوقف في الإمارات العربية المتحدة قبل أن تتجه إلى مصر، حيث من المرجح أن تشارك في مناورات عسكرية تجري بالفعل في الأجواء المصرية. ورجح الموقع العبري أن يكون الأمر متعلقا بالترتيبات اللوجستية ونقل أنظمة أسلحة حديثة للجيش المصري. وأضاف: تتزامن هذه التطورات مع تقارير مؤكدة عن إجراء مناورات جوية ثنائية بين القوات الجوية المصرية والصينية بمشاركة طائرات مقاتلة صينية من طراز جي 10، والتي تم رصدها مؤخرا في المجال الجوي لشبه جزيرة سيناء. وتعد طائرة واي 20A واحدة من طائرات النقل الاستراتيجية الأكثر تقدما في الصين، ويمكنها أن تحمل أكثر من 60 طنا من المعدات العسكرية أو الأفراد، مما يجعلها أداة رئيسية لعمليات الإغاثة السريعة ونقل المعدات الثقيلة. وقال أيضا الموقع العبري أن طبيعة الرحلة تشير إلى وجود بعد لوجستي يدعم الجهود العسكري الصيني المؤقت على الأراضي المصرية، سواء لأغراض التدريب أو للتبادل العملياتي. وما زال القلق الإسرائيلي يزداد ويتزايد بسبب حصول مصر على طائرات والمناورات العسكرية مع الصين، وسيظلون ينبحون ونحن نسير بفضل الله.